مرحبا يا احلى وردات في كل العالم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير مثل عم تتابعوا فيديو اليوم. اليوم الفيديو رح يكون عبارة عن فقرة اسئلة واجوبة. نزلت لكم هالصورة في الانستغرام وقلت لكم تكتبوا لي سؤال، اسألوني سؤال، كمان مكتوب اسألوني سؤال، واللي ما بيعرف التواصلات الاجتماعية يضيفهم، رح احط لكم اياهم في صندوق الوصف تحت description box. okay so يلا خلينا نبلش فقرة أسئلة وأجوبة. أول سؤال اجاني من ليان مصطفى، شو أكثر شيء بتحبيه في حالك؟ أكثر شيء بحبه بحالي اللي هو شيء بتحبيه في حالك. أكثر شيء بحبه بحالي اللي هو عيوني. السؤال الثاني اجاني من لجينا هاني. لجينا هاني، قديش بتحبي سوريا؟ بحب سوريا قد كل شي بلاقي بالدنيا وقد كل الدنيا وقد البحر. السؤال الثالث اجاني من ليال، كم عمرك بتحب عمان؟ عمري 9 وبحب عمان، بحبها. هذا السؤال ما بعرف من مين اجاني، وكاتبين لي هل متزوج؟ عمري 9 سنين وكيف بدي اكون متزوجة يعني ما بعرف. وبس هذا السؤال اجاني من بنت اسم حسابها fans all الفنانين. okay شو اكثر صفة بتكرهيها فيكي؟ يعني ما اعصب عن جد، يعني بفش قهري كل، يعني اكثر شيء اختي، يعني خلص اسمها ريان لازم لازم اضربها، هي الوحيدة اكثر وحدة بتخليني اعصب. السؤال اجاني من فطوم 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 okay so هو مكتوب بالتاء، يعني بالنسبة للعرب طاء، فطوم. okay هذا السؤال اجاني من فطوم، شو اكثر شيء تحبين؟ اكثر شيء بحب اشوف تعليقاتكم، اصوركم فيديوهات، لك حسستوني اني شاعرة. المهم اكثر شيء بحب انه اصوركم فيديوهات، اصوركم، اشوف تعليقاتكم الحلوة ويعني هيك. so هذا السؤال اجاني من رهف سيريا. okay سيريا، ليش انت حلوة بجنن؟ طبعتني سر جمالك، بتمنى تجاوبي على سؤالي، بحبك. تمنيتي وامنيتك تجاوبي، وانا كتير بحبك. هذا سر جمالي، لك عم بمزح معك. شكرا كثير لك على هذا السؤال الحلو. هذا الله خلقني هيك وانت كمان كثير حلوة، وانا عن جد كثير بحبك رهوفة رهف، يعني بحبك. هذا السؤال اجاني من فيديو دوت توب، فيديو دوت توب. كم عمرك ومن اي بلد بسوريا؟ عمري بظن جاوبت على هذا السؤال، عمري 9 وانا من سوريا ومن حلب. okay so من حلب. السؤال اجاني من كيان، بتقول لي كم متى بتنزلي فيديو جديد؟ so كل 3 ايام او 4 ايام. وصح انا نسيت اقول لكم، انا كثير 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 بتاسف منكم، بتمنى تسامحوني انه ما في غير فيديوهين بس نزلوا على قناتي وانا ابدا ما نزلت لكم شيء. فيعني صار لي كثير 3 ايام، 3 اسابيع، 5 اسابيع. so من جد بتاسف منكم بتاسف منكم، بتاسف انه ما نزلت لكم شيء. وان شاء الله فيديوهات الجاية تكون احلى من الفيديوهات اللي فاتت، وهذا الفيديو ان شاء الله بده يكون حلو وعجبكم يعني. okay so الفيديوهات القادمة بدها تكون تحديات ومقالب، اذا حسنت اسوي مقالب. so يعني هذا السؤال جاي من مرام، مين بتحبي؟ وانتي كلبة. شكرا شكرا. و500 كلبة. شكرا يا حبيبي، شكرا شكرا. وانا بكرهك وما بحبك وبس. okay so هذا السؤال اجاني من مرام، مين بتحبي اكثر من رفقات اختك؟ ريان. بحب مرام، بحب انا، وبحب ريان، وبحب عرين وبس. وبحبكم الكم كمان يا احلى وردات كل العالم، احلى وردات وبس. هاد كان كل شيء نهاية الفيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم يا رب. ما تنسوا تضغطوا على زر ال like و share و subscribe. بحبكم، بدكم يعني نوصل ل1000 وردة. ما عليكم الا تشتركوا بالقناة وتحطوا هذا الهاشتاج او الحملة توصيل الهاشتاج، هاشتاج حملة توصيل روان بيوتي ل1000 وردة وبس. ما عليكم. وهاي هذا الهاشتاج رح احط لكم اياه هون على الشاشة، وحط لكم اياه بصندوق الوصف، وضيفوني التواصلات الاجتماعية وعشان تعرفوا كل شيء بأوليته بعمله في اليوميا. so بحبكم، bye.